مطار ساو باولو الدولي. بصح la vérité عمي البيحيه، رشته عالمية وزيد شويه. واش بيك، هادي رشته à l'ancienne الولاد، هذيك كان ديرها جميلة بكري. انا نقول لك الحومه كاع تتشهاها، الناس كاع تشم الريحه، ايه. جواز السفر. يا الواتش، راني نقول لك بويكا بويكا، صدمناهم ب 60 كون ماشي انا شديتهم. يا ودي مصايش هذاك فارا ولا تتبع فيه فارا ولا ما تمسخر. إيه، عمي بيحي تشفالو هذايا كان داير حاله واحد الوقت كان tendance. بانا بلي شفالو تمسخر بيه اخو، هذا غير لهنا ولا هنا ما عندوش بزاف بولبولي ما لحقلوش. شوفوهم كاع دراري صغار هادوما ما شافوا والو مساكن. خاطر بولبول حكمتو يشوف هذاك نظيف نظيف تمسخر بيه يا اخي تجاحه يا والله غير مريض عمي البيحي متنمر يا خويا يا اخي جي. صح اسمح لي، بزقتني كامل وليد والما تعض وتاكل بقراج بعدا. نجيها. شوف وليد، ومن الاخر اعطيني الامنية تاعك، شوف بيك لو بيك راني بين يديك، دوك عم بالك باش نروح les heures de pointe الربعه مغلوقه بن عكنون، اعطيني واش تسحق خليني نروح. راني حاب تشيز كبير ناكل وحدي. يا علاش تشقي فيا رجل هاد الامنية؟ ما تكونش جايح، ما كنتش تلعبوا الجيل هذايا طريزور ولا ما كنتش تلعبوا برا والو. راني نلعب فري فاير، افضل لعبه في العالم وعندي فيها المجوهرات. شوف معليش، انت طفل صغير ندير فيك plaisir نخليك تبدل الامنية، ما مانيش خالص عليها، بدل الامنية، خمم مليح دير وحده تصلح. لقيتها مقبله، كامل كانوا يضحكوا عليا parce que انايا ما لعبتش وما نعرفش هذاك البرنامج. دوكا هذاك البرنامج القديم راني حاب انايا وكامل اللي راهم في الدار نكونوا داخل هذاك البرنامج ونلعبوه كامل كيف كيف. تقدر ديرها؟ يعطيك الصحة، هذه أمنية مليحة. وش معنى؟ وين راني يا؟ وش صار؟ وش صار؟ حي، وشنو هذا يا خويا؟ وش صار؟ خلوي يا خو، عندك وقلي تطلع عليه خو، راني بديت نتخايل منها خلوي. هذا ما يكون غير طفل يا خو، درنا هذيك تاع AI و GPT وجبنا لنا. اسمع يا ولد، جاني للدار يا ونسيت دونتي يو. شكون جاب لنا هنا يا خو؟ راني مخلي باركيك في الحومه، داك شكون يشدو خو؟ لازم نولي. ما عندك وين تروح، راكم في وسط البحر واحد فيكم ما حيخرج منه. حي العشير يا خويا، فهمنا واش كاين، ما تقلقوش. شوفوا بلبل جابكم لهنا، حبكم تلعبوا معاه. شكون هذا الفرخ؟ علاه جايبنا لهنا بلبل يا خويا؟ يا اخي كون قلت لي حاب نلعب كاين تيف في الحومه نلعبوا الاصبع، علاه جايبنا لوسط البحر؟ déjà العشير وين رانا في ديكا بلاشت؟ لا لاكو بعد بزاف ما تحاولش تفهم. المهم عندكم تحديات لازم تجوزوهم، كل يوم عندكم تحدي لازم تعاونوا بيناتكم باش تربحوا زوج ملاير. واش تربحوا؟ تربحوا زوج ملاير وتقاسموها بيناتكم. اوه بول يا عزيز. ما ضربتني. وهاد الزوج ملاير راكم رايحين تقاسموها في خمسة. بصح عليها خمسة العشير يا اخي، فارا ولا عنده ال parking، دوك نخلص الفلوكه يولي الحومه. وعندك راني فريت. راني عيطت لبويكا، قلت له واش ال parking، انا قاعد لهنا خو. حبيني كي داير زعما ما على بالوش بلي فارا ولا يعرف مليح الكود تاع الزنقة خو. شوف انا ب la part تاعي باينه، كيما راني في البحر نزيد نكملها في كاش شارع في اسبانيا، ودراهم اللي يقعدوا نعيش بيهم. راك تعرف خوك تمسح والكوبا، عقلية اوروبا. شوف انا ب la part تاعي ما نكذبش عليك، نضرب فيها قهوة كيما تاع عمي جامع، نقتلهم بالسفنج والمعارك والبيض صباح ربي، ندير دراهم، c'est un bon investissement. لا لا. هو شوف انا ب la part تاعي نضرب فيها حوينيتا يا خو، نبيع فيها تشونغاي ليبيري سباتي، راك تعرف يا خو، نسميها البيحين الاناقه. واش تحتاج زعما slogan؟ واش ندير يا خو؟ انت ما تعرفش تلبس يد الليلو، عند البيحي تولي للو. يا مليحة ولا ماشي مليحه؟ وزن نجيب الباجي يعاونني، خير من يريح في الحومه يلعب دومين ويعس في راك تعرف. نشريهم كاع les jeans وكامل ليا، ونزيد نشري مجوهرات فري فاير. بصح كاينه حاجة عمي الباهي، شوف انت تعرف الدنيا مليح ومنا الشيخ الفرماش هذاك حطبنا، ماذا بينا انت تطلع في بلاصتي. لا لا، وش بيك؟ زعما كي ولات في دراهم وما حبيتش لي خبيه، نعرف هنا يموت قاسي بصراحه. طبنا شيخ الفرماش عمي الباهي، ما تسلكناش. اسمع، وش بيك؟ راك تشوف فيا طناح؟ ما نقدرش ليش هذاك البرج complet، ما نقدرش نطلع هنايا، عندي ظهري. كيفاش ظهرك عمي الباهي؟ ما عرفت نشوفك في العراس الشعبي تشطح حاله وفي صلاتي صلي قاعد. لا لا فارا ولا وش بيك؟ اسمع، ما تصرونيش، ها قلت لكم لا لا شك لا لا او خلاص. معليش عمي الباهي، ساعة دوك نشوفوك شحال وخلاص. يا اخي المهم فهمتوني، فهمناك العشير، الله يربح حبيبي يا حي. يا bonjour، السلام عليكم. حي، شكون جابوا الباستي هذا؟ والله ما على بالي يا صاحبي. ايه هذا هو ويسو الباستي. انا فاش يديرونجيني هذا الشورت يخلي كامل النساء تاع الدنيا يجي عند الصديقة تاعك exact ويبدا يوري لها زعما كيفاش تسير معاك وكذايا، يلعب contre ك هذايا، ما يديرش الواج. انا وسمني موح الوجه وما يديرليش الواج. يو فراولة ليك عمي البيحي كاش راهو énervé. اسمع، غنجيب l'appareil تاع la tension دوك يتلونسا. اسمع محمد، غدا لي هذا المخلوق خاطر دوك ندورها غربه لهناك. تسمع، بصح ما قلتوليش حنبات ولا لا؟ لا، باش هما نعرف كاش ندير مع ليلي ماش مليحة مع صامع فوقها. اسمع، زين روحك يا اخي، بوريكو يا اخي، هادو اللي قال لك عمي مرمات والرجله فنات يا صاحبي، ولاو كاين ال best friends في المجتمع. ما تمسخروش بينا les gens. اسمع، انا هاد الجرم المغرب كان يدور بيا، هادو كنا نتشالو عليهم في القهاوي، ايه وكي يجي يلعب معايا ومنا وغير ما يسمعش même pas الشعبي. وبعد حاشاك وحاشا قدرك، قالوا لي اسمه ويشو، ويشو يلعب مع le grand بيحي. ما تمسخرش يا خو، هذا ما نعرفش الكود تاع الزنقة مليح، بصح خليه يا خو، على بالي كيفاش نتكاو عليه، كاش ما نافيكيو على داروك تعرف. انا نلعب ومن حقي نلعب، بصح كي ما جبتش البيجاما تاعي شوية. خلاص عمي البيحي، دوك نحاوزو، دوك انا نرجليها معاه. ليش ما فهمتش يا خو كيفاش الحق لهنا؟ وقال على بالو كاينه في بدا. لا لا، دوك نفهمكم. بلبل كي طلب الامنية تاعو قال راني حاب اللي راهم في الدار كامل يلعبوا معايا، وويسو كان معاكم في الدار، كان في ال salle de bain، سما automatiquement يلعب معاكم. كنت ندير في ال masque، la peau تاعي كاع راحت. لا حول ولا قوة الا بالله. وشنو ويسو انت تاني سمح تزاحمنا في الزوج ملاير؟ يا اخي لاباس بيكم، ويسو تزاحم في زواوله يا خويا. ما يحبوش الزوالي، ما حوش بيك. هذا اللي قال لك غبنتي الزوالي وخليتي غارق في همومه. اللعبة الاولى، راكم رايحين تدخلوا la chambre، la chambre هذه حتغلق عليكم. باش تخرجوا من la chambre لازم تلعبوا des jeux كيف كيف، تحلوا الغاز باش تلقاو ال code. ال code هذاك فيه quatre chiffres، كي تلقاو ال quatre chiffres هذاك دخلوهم في ال coffre هذاك اللي راهو لداخل، ومن بعد من تماك تجبدوا المفتاح باش تقدروا تخرجوا. C'est réglé خو، c'est réglé. ها والله يربح. الحل تاعكم يبدا من البيت ال troisième تاع الجزائر contre كوريا في هذاك العام. هيا bon courage. يصبر العشير يا خويا، زعما رميتها ورحت زعما كاريزما ومنا ايلون ماكس، يعاونا شوية. يا موح ما حلبكش كاع يا خو، كون بالك في وجهك ولا نطيح كلام يا بركة بركة فاره، ولاتي فيك غير الهضرة وكذا، غير خلينا منها. والعشير يعطيك الصحه، شفع عليها. بابا بابا، اسكتوا شوية عماك صدعتوني. اوكي الوقت طيب باش نروحوا نحلوا الالغاز. لا لا صح، خاوتني عنده الحق عمي البيحي. جيت الجزائر وقتاش لعبت مع كوريا؟ ايه مع كوريا، لا مع كوريا. Normalement لعبوا في 2014. اه ولا غير صح، من شفالو هذاك ال match déjà غير ماركا جابو. اه كنت صاحي هذاك النهار. لا لا، صح، فعلا اللي ماركا جابو، بصح est-ce que هذاك هو الحل؟ parce que العشير قالنا نحلو في العام. هذا ما كان، هذا هو الحل، شحال سهله. Et justement يا خويا، انا ما شكيتش تكون سهلة هكذا. لازم نلقاو حنايا العلاقة بين جابو و l'année، ما شكيتش سهلة à ce point. Sincèrement, j'ai pas trouvé la relation. جابو l'année، جابو l'année، جابو l'année. حي، لقيتها! Oui، ياك جابو l'année، ballon تاع Coupe du monde 2010. ايه ولا غير intelligent moi، حقستها sincèrement خو. الله يبارك محمد، لا لا، فعلا هنايا عجبتني يا خو. محمد، كلها غير كانت في راسي يا خو، دوك جيت حق ولا انت سبقتني. إيه، كانت في راسك فرا ولا بديتنا صاحبي، هذا وين بدات la série قلع التزيار. لا، ما خسارة عليك يا خو، حنا رجال ما فيناش الحسد يا اخي، رجال برجال ورجال بالله محمد. ايه، هوا ريقلها ريقلها، j'ai compris beaucoup de choses. اش بيكم la jeunesse يا اخي، رانا بيناتنا. ايه، دخل دخل الكود 2010 يا اخي، عندنا الوقت ما تنساوش. عمو، ماشي هو الكود. يا محي، روح روح، الله يسترك يا اخو، روح انت كليكي، هذا فاشل كامل واقع ما عرفش يعبز يا امين باهي، ما تكسرش راسي، دوك نفريها. جبدتها انت والزعابه. رجليها رجليها وليدو، رجليها. يا امين باهي، finalement صح الكود غلط، هاي تحسبت محاولة، finalement عنده الحق ويسو كليكا. راني sûr من la réponse يا اخي، جابو l'année في 2010 Coupe du monde تاع Sud-Afrique كي سواريز بدها بيدو. يا ودي راني sûr بلي جابو l'année في 2010، راني شافي la Coupe du monde هذيك، كانت هذيك الاغنية تاع او او. لا لا، انا je pense بالك ماشي هذه هي l'étape الاخرى، بالك هذه هي اللي حتدينا لحاجة واحدة اخرى، donc لازم نزيدو نحوسو. انا نجحت. راك تشويس وظلمناك. يا معليش ظلمتوني، يا ظلم انسان ظلم ظلمات يوم القيامه. اسمع، وقيلا ويشمع لي هذا، اسمع، كان يا رحت ولا اليوم اليوم. لا لا يا عمي، فراولة تاك دير فنش في عود ما تسلح. الله، استغفر الله، ما تخوناش ندوبلي la jeunesse. انا دمي سخون خوك، تعرفني. وين فراولة برك، انا كاع على بالنا بلي ما كرافد والو وانت غير تاع سمير وكذا منا. يا ودي الحمد لله يا ربي، عماك قريب صرات كبيرة، وهذاك فراوله وجايب زعما مداهش ومنا مسكين تشاش، ما كاين والو، كاع فايقين له حنايا. شحال قعدنا الوقت؟ والله ما على بالي، ما كاش الوقت واقيلا، كاين هذه هي الساعة بصح ماشي تمشي، مصباح هي 8 و10. لقيتها وليت شو الساعة هادي ما راهيش حابسة زهر، راهي حابسة في 20:10. اي وشنو زعما وقت الافطار 20:10 محمد، معناتها الكود اللي لقينا عليه هو 2010. سما كاين كش حاجة في الساعة. Voilà، اصبر تشوف، راني لقيت واحد الكارت في l'épée. وش فيها محمد؟ اصبر تشوف عمي الباهي، راني نحس روحي هذوك تاع القرعة وقت. اصبر، مكتوبة ماجر بلومي كارل هاينس، هذوما تاع les joueurs وكذا. محمد، فكرتني في واحد l'époque يا اخو، كيفاش نقدر ننسى هذا الماتش؟ هذا الماتش تاع الجزائر الالمان، هذو اللي ماركاو. هذا تاع 82. Bien sûr، ال match تاع 82، ما نكذبش عليك ما قدرتش نخرجوا من راسي يا اخو. هذيك الضربة طلعنا ال Coupe du monde تاع اسبانيا، طحنا مع الالمان ربحناهم، زدنا طحنا مع التشيك، زدنا كسناهم، خسرنا غير مع l'Autriche. هكذاك ولينا اول منتخب يربح deux matchs في les groupes وما يطلعش يا اخو. داروا لنا اللعبة كيما يسموها فضيحة خيخون. ايه، جاب يا ربي كامل تعرفوها يا اخو، ما قدرتش نخرجها من راسي كي حشاوها لنا هكذاك يا اخو. بصح وشنو، على جالنا الفيفا بدلت كاع القانون، ولاو les troisièmes matchs كاع يتلعبوا في وقت واحد. سما 1982 هو الكود. بولبول سيتو 1982. او تفتح او تفتح، oui bravo، هيلا les gens، شابه خاوتنا. زعما واش رايكم خو؟ جبتها وين فراوله بديتنا صاحبي. يا اخي انت c'est un village وما عندك حتى روح في هذه. سلامة ويس وعمي البيحي. هيا خلاص جينا صاي نخرجوا. والبن نحي لي بين فمك جات عمو. هي صح العشيرة ما كاينش petit déjeuner ولا راه وقعت لنا الشهر، ليش تنسد الجوع يا صاحبي؟ ولا دراهم زعما تاع الماكلة داخلين في الجائزة تقتلنا بالشهر. هذاكم صح l'équipe، راكو جبتوا المفتاح الاول، خدمة شابه. واش موح، واش بيك زابط وجهك؟ ايه مقبله زعما لعبتها كاريزما، كوبيت لي في وجهي، ودوكا زعما ما على بالك زعما tu fais semblant. ما تبداناش موح، الله يسترك، انا خدامين، ماكش حاب دير جملايه. لا لا العشير، على بالي على صلاحي وكذا اللي قلت لي هكذاك. إيه. خلاص l'équipe، ريحوا روحكم، جوزوا تاكلوا قبل التحدي الجاي. هاي معايا. واش بولبول، خلاص راك ضارب في التطباصه، التحدي الجاي مبداش تاكل في العفايس. وحماد خليه ياكل، مازال صغير. ويسو ما ديرلوش طريق، دوك يولي يرجع في الهضرة وقتها على بالي واش راني ندير. ويسو إيه بصح normal هو جاي هكا ياكل بزاف. إيه انا فهمتك، زعما carnivore ياكل بزاف في اللحم وكذا، mais إيه بصح بزاف. إيه المهم خليه وخلاص. l'équipe خلاص كليتو كامل، الحمد لله، نقدروا ندخلوا لل chambre الجايه. هي خلاص حبس الضحكة وجا ارطوغلو، زعما غير يجي يطيح ال sérieux كذا ما نولوش نقصروا. لا لا شير يا اخو، نحب ندير كارو تحمل الفطور، راني manque يا. خلاص روح فراوله، ما تطولش برك، دوك نفهم صحابك ما هما يفهموك. هي concept واحد، غير اللغز اللي يتبدل. اش ما toujours لازم نلقاو هذاك الكود هذاك باش نجيبو المفتاح. ايوه نروح دوكا chambre جديد. l'équipe، الحال تاعكم راهو في سيدي فرج، وشحال راكم في ال chambre؟ حي هذه ما فهمتهاش، وشنو هذا؟ انا يا ما عرفت والو sincèrement، سيدي فرج ما نعرفش بزاف. par contre Club des Pins oui، عندي شوية des informations، صيف complet جوزنا تماك، c'était magnifique. سيدي فرج، وش بيك خو؟ سيدي فرج عندنا اصحابنا تماك secteur، هكا على بالك حنا partie قادرونا خو. وشنو؟ عمي البيحي كاش فكره؟ هاو هذا صعيبة شوية لولا. يا ويسو يعاوننا شوية صاحبي، لو كان ليلي راهي متضربه مع ال boyfriend تاعها تلقى لها الحال بركا، ما تجيح واحد déjà ماهيش مليحة معاه، غير ريح. راك تشوف عمي البيحي ولاو يقولوا boyfriend best friend. وعلاه فراوله، واش تقولوا نتوما زعما يا الابضايع؟ حنا نقولوا الطفلة ديالي، نقولوا الهند القديم، كي تلقوا روحنا نقولوا بنتي. حشمة روحك، حشمي يا اخي، كافي يا اخي، وغير تصرتني. ما حناس ما حنا عمي بيه. الوقت هو يجوز. لا لا عنده الحق فراوله، يهضر شوية صاحبي، سيدي فرج كذا منا انت تضل تماك. نعرفها مليح، وش بيه يا اخو؟ يا مات بالون بيتو كنا شادين parking انا وبويكا، كنا دايرين لهم الرعب تما. انت كنت داير لهم الرعب فراوله؟ اي برك انا فراوله يا اخي دارت عليك هضره في الحومه، وكانوا يباتوك تحكي لهم الدخان تصرف لهم. يا فراوله اسمع، ما تصريش نتايا. تشطر غير الويس وانتايا يا خلاص ركز. خلينا نشوف خطير هذاك، نحب نشوف ال chambre كش ما نلقى ولا. عمي البيحي لقيت لعبه. ايش هذه؟ بوزل هذه كنا نلعبوها كي كنا صغار ايه. C'est ma spécialité، عطيها لي عطيها لي ويسو، هاك ريقليها صاحبي، بديت ما حنا نزيدو نحوسو. فراوله راني نشوف فيك زعما تكون في روحك تحوس وكذا، عاونا شوية صاحبي. عليك ما يا اخو مزبور، انا خدمتها برك ما شتنيش يا اخو، déjà راني لقيت هاد العفسة ما باليش واش تشوف. ويشو إيه هذه خريطة هذه تاع les enceintes، هذه لازم لها عمي البيحي قديمة. et voilà هذه هي la dernière pièce تاع ال puzzle. l'équipe، انا كملتها البوزل هذيك، روحوا تشوفوا واش لقيت. إيه، عمي البيحي وشنو هذه يا صابلات؟ لا محمد، هذا ال port تاع سيدي فرج خو، بصح شنو مازال ما فهمتش زعما واش تدخلوا في الوسط وكش ما شفتو لقيتو نتوما. هنايا لقيت شجرة. بولبول تحيرني، على بالك ما تعرف دير والو، تعرف غير تاكل، ادي الشجرة وروح صاحبي. لقيتها. قلنا تشو concentrez l'équipe، حنا عندنا دوكا هذيك النخلة اللي جابها بلبل، وعندنا la photo هذيك تاع البوزل تاع ال port تاع سيدي فرج، وشنو هي العلاقة بيناتهم؟ ما على باليش صاحبي، علاقة غراميه. يعني تضحك، ما عرف نسمع الناس يقولوها قلتها. لا لا محمد، العلاقة بيناتهم هي انه هذيك النخلة هي هذيك المروحة اللي ضرب بها الدي حسين القنصل الفرنسي، ومن بعد من تماك فرنسا داتها ذريعة ودخلت على ال port تاع سيدي فرج واحتلت الجزائر. إيه، ذريعة من هذه هذه الكلمة تعلمناها في هذا الدرس تاع كيحتلونا والدي حسين. بصح هذيك النخلة صاحبي ما تمسخرش بيا، هذيك ضرب بها دير كريم ماشي مروحه. voilà محمد، هكاك فهمتوني. صاحبي انت ويسو راك دير مليح les analyses وكذايا، فكرتني في طوغوموري ولا عفايس. صح ويسو. المحقق ويسو يبدو واثقا، يعمل جاهدا. يا عليك واش دار موح زعما cute. ويسو هنا ثقبتها صاحبي من الاخر، ها. انت صاحبي. خلاص يا اخو خلينا منه. امير بيحي، وقتاش صارت هاد العفسه؟ هذه صارت في 1830. ايه marquez marquez. اوه امير بيحي ما حبتش تجي. انا نشير ملاضات، وش بيك؟ غير الا ماشي هي la réponse. ايه وقيلا ويتيري برك ويسو، ما كان لا طاغوموري لا سونشي كودو غير الهف. شوف الا ماشي هذه هي la réponse، سما هذه هي l'indice اللي حتلحقنا للكود هذاك. خاوتي انا ولا غير تلفت ليا، ما نكذبش عليكم. ما انا عم sincèrement je suis confus، ما فهمتش كاع يا اخي. ال port تاع سيدي فرج والمروحه تاع دي حسين، باينة بلي الاحتلال الفرنسي للجزائر. معليش معليش، صح دوك نلقاوها ان شاء الله، ما تقلقوش. عمي البيحي، هذيك الاخرى ما فيها والو الخريطه. واش من خريطه؟ ماشي حتى خريطة انايا. ايه حي، وين راهي الخريطه؟ فارا ولا ما عطيتهالوش؟ عطيتها البلبل انايا، قلت له يعطيها له باش نكمل نعاونكم. تحوسوا على هديه. روح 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 جيبها، روح روح. هادي خريطة تاع الجزائر القديمة، هذا ما كان ما قدروش نجبدو منها الكود صحيح. ايه بصح من البيحة كاين هذوك الخطوط هذوك ما عندهم حتى فايدة. خطوط مانيش شفت حتى خطوط، شو الله كبرنا يا ما جبتش الوضري، مانيش نشوف مليح. محمد هاك هاك. ما كاين والو. هذه وشنو هذه؟ خريطة تاع الجزائر يحدها من الشمال البحر الابيض المتوسط. وريت تشوف محمد كيفاش هذه خريطة عادية؟ هذاك الخطوط هما التقسيم الإداري تاع الجزائر، parce que كانت مقسمة بكري لخمسة ولايات عسكرية. شحال كانت من ولاية؟ كانوا خمسة ولايات عسكرية، وكانوا القادة تاعهم رابح بيطاط وكريم بالقاسم، ديدوش مراد، العربي بن مهيدي، ومصطفى بن بولعيد، كل واحد كان شايد ولاية. لا لا صح، عنده الحق عنده الحق. كانوا بكري parce que خمسة ولايات، ما في مؤتمر الصومام في 1956 ولاو ستة ولايات عسكرية. إيه سما العشر مقبلات في l'indice كي قال لنا الحل تاعكم راه في سيدي فرج، شحال راكم من joueurs؟ زعما حنايا رانا خمسة les joueurs، خمسة ولايات عسكريه. بارك الله فيك، سما هو من الاول حب يعاوننا. ايه حنا برك ما كونسونطريناش، سما اندلاع الثورة هو الحل. اندلعت الثورة في 1 نوفمبر 1954. اصبرت شو صاحبي يا حي، والله هو الكون. yes bravo. هيا هيا هيا، اوه فراولة la bande اساس، اوه يضرب بالسطر للراس. لا لا هكذا فراولة، على بالك بدينا في تبندين فست لي طعم الفول صاحبي. هاي نخرجوا هاي. l'équipe الله يبارك، راكو عاجبيني، راكو في الطريق الصحيح باش تربحوا الجائزه. الله يحفظك الله يحفظك، c'est gentil de ta part. قبل ما نروحوا للتحدي القادم لازم تخيروا واحد فيكم يطلع عند الشيخ الفرماش باش يجيب المفتاح. الشيخ الفرماش ايه هذاك تاع الالغاز وكذا، هو يمد لكم مثل قديم ولا حكمه ولا كاش حاجة تاع زمان، انتم لازم تلقاوها juste باش يمد لكم المفتاح. هذه تاعك عمي البيحي. إيه وين جاي هذا الشيخ الفرماش؟ راهو في البرج الفوقاني هاوليك. اسمع وش بعده هبل، عن بالك كانتي ولا لوكاكو، نطلع هذه كامل راني كبير. شوفوا انتم بيناتكم، المهم واحد يطلع. يا عمي البيحي déjà هذاك الشيخ الفرماش راني سمعت عليه، قال لك طايح لهم وليد بلادك ذا منا، غير انت اللي تسكتو. يا عمي البيحي غير انت اللي تسلكنا، courage. اي خلاص نطلع، بصح كش واحد يجي معايا en cas où نتغاشى. اي خلاص انا نجي معاك عمي البيحي. اي خلاص هاي نتكلوا على الله. يعطيك الصحة عمي البيحي. اوا خلاص ما نروحش بطلت. اغلق فمك يا ويسو، يا عمي البيحي تعال. يا ويسو بلع فمك. خلاص ما هضرتش. سبلك يا عمري. ابا كاين الريح اليوم ولا موعد، الله يبارك. يا ترى شكون يبعث لنا العشاء اليوم؟ زعما يكون فراوله ولا هذاك البيحي هذاك؟ ما شكيتش. محمد، اسمع، هذا ويزيد droite ورانا غاطين في الطريق. خلاص عمي بيحي، بقاو deux étages ونلحقوها، هيا. اسمع، اكتب فيها طفل صغير واقيلا تا، بس ما عاود تقول لي قاعدين deux étages هكاك تصبر فيا. خلاص انا لحقنا عمي البيحي، هاي الباب. إيه، السلام عليكم، الله يبارك، الحالة تريح بلوم بلوم يا. مرحبا بك البيحي، تفضل تفضل. ايه، هادشي نتايا الماحي، انت هو الشيخ الفرماش، راك تخدم مع العدو. راني خدام على شر البيحي، la retraite ما يستكفي والمرا حاشا كي تتوحم. خلاص خلاص، ما تشكيليش، اي هاتي ما عندك. شوف البيحي، يقول لك وين راك يا برنوس في علبة الأجيال، أنا ما راني مكستح وما يهمنيش توابق حتى إذا كانوا شلالة. هادي سهلة هادي، انا راه على رياض محرز ايه. ابا بابا، ولا البيحي هنا عجبتني هنايا، ما قلتلكش، هاك المفتاح. حقا déjà البادية ويبلغ سلامه، قال لك بصح الشرقي ما فيهش المس. هاي يا عمي بيحي، عنصرها معاك. اسمع المحي، انت واقيلا الحمام الزاجله، تدي وتجيب في الهضره، تجيب الخبارات، déjà الساعة تتلبس في la gauche هي الكافي. اوه لا لا عمي بيحي، ماشي هكا، راك ضربته بال atomique. شنو هادي؟ يا اخي قنبلة ذرية atomique. atomique atomique محمد. ايه، كيف كيف عمي بيحي، المهم قنبلته. اه محمد، هو حاب يلعب وانا من يامات الباجي ما لعبتش. العب العب، déjà هم قالوا لك تلعب مع لي باستي هم ولاو صحابك. شوك شو يجيب لنا الهضره. ايه، حشمنا عمي البيحي، واش حدير؟ allez-y خلينا نروحو. اياك هادي. اسمع المحي، البراطة تاع ال 2000 اللي بيناتنا اللي راني رابحك فيهم و les capots اللي راني مخيطهم لك، لو كان طميت، لو كان فتحت حانوت تاع ملابس. اوي اوي اوي، بيك يا عمي البيحي. adiós amigo. عمي البيحي، كيما راك كيما راك، امشي وعرض العشير، در لنا هذيك الموسيقى تاع الاورا وكذا، يا روح عمي بيحي روح. يخو علي عمي البيحي، راك كاريزما، الله يبارك. ولا صح محمد، انا عاود زواج مالا راني نقصر جميله، عباك باللي نشتكي البومبونه ديالي. هاك البيحي، ربحتني هاد الخطرة بصح مازال نزيدو نتلاقاو. ما تمسخرش الماحي، خبزه نتا يا خو، ايا اتهلا في روحك، وكي تزيد المراة ما تنساش تعرضنا على طمينه. حاشاك. عافاك عافاك. بابا، ولا غير غلبني هذاك البيحي، معليش، المرة الجاية ان شاء الله يعاودوا يبعتوه ونخلف هذا. عمي بيحي، بصح هذا الشيخ الفرماش غير الخلايا وكذا، منا 5 دقائق كي رقيتها معاه. ما تمسخرش، هذا طلعت وني دروج على جالو، كون قلت لي تيري المفتاح من فوق ما كان كاعش قالوا. هابط هابط محمد. واش لي كيف، واش درتو فيها؟ يا ودي عمي البيحي مرحي، لقاها direct وزاد مسح بها الارض، الله يبارك عمي البيحي. اسمع راسي، علاش انا ماشي حقاره، بصح لا غالب ولاو يعايروني بيك، وزيد المشاهد على بالي بلا في قلبه. انا نشكر فيه وهو يضرب، علاش؟ ضربوا بواحد السقلة با. بصح عمي البيحي، تعرف مليح الامثال الشعبية والحكم. نستعرف بك عمي البيحي، بابا انا نعرف في القولة. واش تعرف انت يا فراولة؟ يا روح عطينا تشوق يا روح هاك هادي، حنايا زواولة وعندنا ال niveau، قتلتونا بعينيكم يا الحسادين، وفراولة هو ال prévôt. شكون يحسدك انت يا فراولة؟ عندك اعداء وهميين. وانا مزيرين لي يا خونا، على بالي واش كاين. إيه، شكون هذو؟ معطيني مثال. خلاص خلينا منها موحيا. يا ودي خلينا يا فراولة، والله غير واحد ما سامع بيك صاحبي. يا لوتش، راني بديت نتوسوس لك يا خو، راك حاب يولي فراولة تاع 2015. اياه ايا بالله، نقصر موح يا خو، انت خويا الكبير. ايوا صاحبي، سقم لي روحك، ما تقولوا الوجه عنيف. او هذا الجون نعرفو مليح انايا، هذا اللي لاباس بيهم ويحب يلعبها زعما زوالي ومنا يموت على رجله وكذا، نعرفو مليح ال joueur هذا، ما يقدرش يعيش بلا prévôt. اوا يا خو، قابرني كيما راني صاحي، sinon ما كاش اللي يحكي مع فراولة هكذا. كيفاه؟ لا لا، هو خويا الكبير ضربني على صلاحي. خلاص كملتوا السينما تاعكم، نقدروا نكملوا نلعبوا دوكا. بصح العشية راك عاجبني يا خو، زعما كاريزما ومنا، خلينا نقصروا شوية يا خو، دير pause. خلاص تحب نبعتك دير pause عند سمينه في الحبس؟ نبعتك. كمل صاحبي كمل، راني نقصر برك. دوكا كالعادة تدخلوا ل chambre جديدة ولازم تلقاو الكود يا اخي، مفهوم؟ مفهوم مفهوم. اسمع موح توسوس، لا هادي مفهومه وجوك فين اخو. لا لا انا عجبتني شغل هذيك تاع الرياضة تعيش تاع بكري. ايه العشير هاد ال chambre شغل سيبر وكذا، les PC les postes مسمين، واو عجبتني هنايا هاد la chambre. باش تربحوا وتلقاو هذاك الكود وتجيبوا المفتاح لازم تلعبوا des jeux كيف كيف، و les jeux هادوك لازم تربحوهم كامل. هيا bon courage، هذا واش نقول لكم. oui العاب يا ربي، وكاين Free Fire. ما كاش العاب خو، انا خاطيني الالعاب، خاطيني القفالي يا خو، انا نعرف نلعب في الزنقة راك تعرف. ما تمسخش بينها الاولاد، واش من العاب يا اخو؟ احنا بكري كنا نلعبوا رولمات في الهباطيه تاع الحومه، نلعبوا les puces، كنا نلعبوا. عماك تاع دوكا، عماك غير كيما كنت في الحومه ونلقاو وليد الباجي يلعب البالون بيدو، قلت له يا وليدي البالون يتلعب برجل ماشي باليد، قال لي يلعب les cadeaux. يا اخي حاله يا اخي. راهم كاين بزاف les PC بصح ما حبوش يشعلوا. راني لقيت PC واحد اخر à côté mais ما يقدرش يمشي، خصو les accessoires. ايه معليش، هاي نحوسو في ال chambre كيش ما نلقاو. خاوتنا راني لقيت clavier. ايه ماما انا لقيت rallonge خاوتي، هاي ليك. ايه واقيلا هادو من les accessoires تاع ال PC هذاك اللي راه وحده، عطيهم البلبل يبلاصيهم. اصبروا دقيقة دوك نبلاصيهم. يا ربي ويمشي، يا ربي يمشي، يا ربي يمشي. بلبل ما تشوفش فيه، ما تشوفش فيه. علاش بصح محمد؟ ايه احنا كنا هكذا يا Play 2، كنا كي زعما نبلاصيو سيدي نديرو روحنا ما نشوفوش فيه باش يمشي لنا. يا ولا غير صح راهو مشى. هي واش قلت لك ويسو الخبرة صاحبي. لا نستعرف بك الوجه. واش راهو يقول لك الميكرو بلبل؟ فيه الكود، قال لك اعطيني الكود باش يمشي. كيفاش هادي نمدلو الكود؟ محبول هذا نعطيلو الكود تاعي تاع البوسطه. قول له قال لك البيحي ما يماتش. لا لا هم فيش بيحي، لازم كود تاعو ماشي كود تاع البوسطه باش يشعل. نجيب له الكود انا، عطيلو تاع الويفي بالك يجي. البيحي لازم الكود تاعو ماشي تاع الويفي. خلاص عمي البيحي دوك انا ندبر راسي. بلبل شحال فيه الكود؟ مكتوب باللي يبدا ببرين، حنا سما لازم نلقاو هذوك الحروف اللي بقى. نتفرقوا نروح نحوسوا على الحروف وين نلقاو حرف نماركيوه وخلاص. حي فراوله واش راك دير؟ انا نحوس يا موح. وتحوس بالفلاش فراوله؟ انا ما عرف دائما نحوس هكا في الحومه موح، ودائما نلقى خو، غير خلينا. دبر راسك صاحبي. L'équipe normalement لقيتها. شفتوا هادوما الاسماء تاع les postes، جاب يا ربي les lettres هادوما هما واش قاعد من mot de passe. ولا غير صح يا خو، هذا جاتني في راسي si تشوف. املي عليا عمو موح. نملي عليك. روح. G. بصح واش من G عمو؟ G يا اخي كاينه G وحده. لا لا اللي وتقرا مور المسيدي يا خو. كاين G jardin و G garçon قريناها. G هذيك اللي فيها واسمو C وفيها شلط. والله غير ديقات يا موحيا. إيه خلاص خلاص l'équipe معليش دوك انا نملي باش ما نضيعوش الوقت. روح بلبل. G I T O N. يا والله غير صح راهو مشى، سما برينغيطان. ايه الكود هذايا شايفو بصح والله ما على بالي وين. واش راهو يقول الميكرو هذا؟ قال لي باللي دوكا حيتفتح PC واحد اخر فيه لعبه، لازم نربحوا هذيك اللعبة باش يتفتح PC واحد اخر ونقعدوا غير نلعبوا في الالعاب هادو les PC يتفتحوا حتى نربحوا كامل. سما كل خطره يشعل PC واحد، كي نربحوا هذيك اللعبة يشعل لي مورا. ايوا. ايه راهو تفتح ال PC الاول فيه لعبه تاع طوموبيلات. وري نشوف. ايه Rumble، هذه لعبه هايلة. ايه والله غير Rumble يا خويا فكرتني في واحد l'époque، هذه هي يامات كريم. بصح اصبر بلبل، وين تعرف انت هذه؟ انت هذاك الوقت كنت مجرد فكرة. كنا نلعبوها في ال Play 2 في دار صاحبي تاع خوه الكبير، لعبه بزاف هايلة. هيا خلاص تفهموا شكون يلعب. انا. هيا اروح. Intensity level at zero, sir. So long, suckers. يا بلبلايا يا بلبلايا. Oh, I wanted a walk. يا بلبل، لا ياك الاول، ياك الاول. Running like old man with the rickets. You win. Yes، صحيت بلبل ولا غير بينت لي. هاد اللعبة شحال نحب نلعبها، هي لعبة قديمة بزاف، بصح انايا نحب نعاود نلعبها، surtout اذا طاحت لي هذيك الطوموبيل تاع الصاروخ. راهو تفتح القجر تاع البيرو فيه نجمه. اسمع، كل ما نربحو يمدونا نجمه، خبيهم خبيهم عندك وليدو، برك نسحقوهم بعدا. راهو تفتح ال PC تاني. واش من لعبه فيه؟ يا حي Metal Slug يا خويا، هذا كنت داير بحالي بكري، كنت نحسو ما يخلص. بالك بالك خليني. ارواح لين ارواح. لا يا كيف يا خو. هيا عمو، هيا عمو، تربح، تقدر لها. اليوم انا قلت لك يا خويا ارواح. You win. ها يا خو على Metal Slug، راني نقول لك jeu vrai اسطوري صاحبي، وعبالك ما تقدرش تربحو وحدك، طويل طويل وشنو شباب. الله يبارك موح، راك ربحت، خسارة عليك ويس، وانا كنت قتلت عليه salle des jeux وكذا، ما كاينش اللي كان ينوضني، كنت vrai gamer. Gamer gamer عمو. ايه هذه هي، المهم فهمتني. تفتح القجر deuxième يا اخو، ما عطاونا نجمه، هاي عندي l'équipe. L'équipe راهو تفتح ال PC troisième فيه Counter Strike. قول والله، خليني نلعب parmi les meilleurs jeux لعبتهم في حياتي. كيشينو. You win. شبا. شوف CS 1.6 بزاف هايل عماك، surtout كي طاحت لي Dust 2 درت فيها حال عماك، بكري كنت داير فيها تير. اي ولا غير بينت لي ويس هو Counter Strike 1.6 يامات السيبر وكذا. لا لا ولا غير يامات. اسمع فارا، ولا شحال عندنا من نجوم هكا؟ ثلاثة. موح، عندنا ثلاثة اخو. راهو تفتح ال PC الرابع فيه PES 2013. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. هذا كنت نهرب من المسجد باش نروح نلعب وما كاش اللي كان ينوضني يا اخو، بالك بالك. ايش فيها هاد الغنية فارا ولا؟ اي صح اي صح. اسيكو بيتو ماسا. لا لا، بيت لي فارا ولا génération تاعي، انت راك شافي. صار عليك الوجه يا خو، دوك زيد تشوف خوك كاش يربح خو. ما كاش ماليطا، بصح شوف ما ماليطا وبين لك. Comes through to him. اي يا صاحبي، اي تنجملها. Daniel Alves shoots. Oh, he scores. وي. They've most definitely hit their stride now. You win. رايك موح، بينت لك خو. فراولة تبين كنت قتلتها خاسر يخلص. PES 2013 يا اخو، لعبه بزاف اسطوريه، انا غير شفتها في ال PC رحت نجري باش نلعب وما ماركيتش جيفا. راهو تفتح ال PC الخامس فيه هذيك اللعبة هذيك تاع اللي يبداو يحبطوا هكا، هذيك قديم تاع بكري كاع. Déjà هذاك داير بحالة وش بك، اما كان كلعب هاد الشيء نغيس نغيس نسى روحي خطرة المرأة ونسيت ما ريكيبيريتهاش من ال polyclinique. ديما ولادي كيهضروا معايا ولا غير نغيس. allez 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 allez. You win. عمي بيحي، بصح بينت لي يا مازال كاين البركه. او اللعبة هذيك نحبها انا يا اخو، بصح بينت لكم جبت النجمة الخمسه. اي بصح دوكا واش نديرو بنجوم؟ نغنوا لهم باش يعطونا الكود. ايه محمد، فكرتني في هذيك الاغنية تاع قالوا لي عليك نجمه يا نجمه ما بنتي، وين كنتي هذا شحال، قولي لي علاش هربتي. يا اخي اغنية يا اخي. نمدلكم اغنية شابه عنجا. هيا روح فارا ولعبي اللي. انتي نجمة في سما ضاوية وقلوب الناس ناسية، يا شمعة وعلاش طافية، المغبونة والناس زاهية، génération. اصبر اصبر فراوله، كيما راك احبس لي صاحبي، راه قلع الرجله وتبنضي، بصح عندك الكرزي فراوله. اش عنده؟ اش عنده؟ ده عنده الكرزي محمد، عنده صوت تاع دجاجه، جاي تقول لي كرزي. ايه بصح خير نتاع ويسو. ايه ما قدرش نقول لك انايا، chacun son goût. ايه بصح كيفاش نديرو دوكا؟ وين بلاصي ونجم؟ عمي البحي، عمي البحي، راهي كاين الهيكات خزانة كبيرة وفيها بلايص تاع نجوم وفيها نجمة واحدة، وقيلة لازم نحطوهم تماك. فراوله جيب جيب نجوم هذوك نروحو نبلاصيهم لهيك. اه خلاص عمي البيحي، دوك نبلاصيه. آه هيدا تفتح، هيدا تفتح. شنو هذا؟ شنو هذا؟ سان اندرياس. ايه ذا يا سيدي، وين نشوف قبيلة هذاك الكود، انا فقتلو بصح ما فقتلوش تاع ست نجوم. تسمى نجوم هادوما تاع GTA. بصح وشنو الكود؟ باينة فراوله، وقتاش خرج GTA San Andreas؟ 2004، 2004. ايه والله فتحت يا اخو. yes. لا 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 لا. L'équipe يعطيكم الصحة، بينتو لي ربحتو كامل الالعاب، surtout تاع مي ما سنيتهاش منك. اه ولا شير، انا هو الصح خو، كل ماشي انا ما يربحوش. هو فراوله انت واقيلا عندك التزيار وبالسيفك حاب تطيح Minecraft. Minecraft؟ ايه شخصية رئيسية، main character يا الواتش، ماشي Minecraft. لا français لا anglais، الواج حبيت بيكيني زعما. خلاص خاوتنا، c'est bon ضحكنا خلاص. ما فهمتش انا، يستناو غير الوجه كي يغلط، ياك normal، it's not my first language. ها كي نحب نهضر نهضر. خلاص l'équipe، المهم كملوا هكا راكم ملاح. هاي ندخلوا دوكا لل chambre جديدة وبينوا لي، هاي تفضل. الحل تاعكم يبدا من اللقب تاع Côte d'Ivoire في l'Afrique. آية الله العشير هذايا كل خطره يتقعد بينا، كيفاش chambre معمره ب les cadres تاع دين وامورات ومنا هو يقول لنا Côte d'Ivoire، c'est une blague. مسخر بينا اخو، ال Côte d'Ivoire واش حتعرف عن ال Côte d'Ivoire اخو؟ فراوله يعرف اوروبا هكذا، حنا براسنا ماشي لهنا في l'Afrique، تحكي لي على l'Afrique. خلاص la jeunesse، كل واحد يروح يحوس على كش حاجة تعاوننا. خلاص عمي البيحي، انا نروح منا. انا نبدا من هنا. ايا خلاص l'équipe، انا نروح نحوس من هنا، راني جاي. ياه وشنو هذايا؟ شنو صاري؟ شنو صاري؟ شنو صاري؟ C'est quoi ça؟ وشنو صاري؟ ما تقوليش يا الدولة يا خوني رافد. يا فراولي بركة ما تخايل يا صاحبي واش كاين déjà، وين راه بولبول؟ يا بلبل واش درت؟ علاش راك تدمع كي الولية؟ يا هضر يا بلبل، راك داير mute، ياك عندنا الوقت. يصبر موح بالك وحكمو choc، موش قادر يهضر، ما ديروش la pression. حكمو choc، حنا بكري الرصاص رصاص وما حكمناش ال choc، هاد الدب يحكمو ال choc. سي عمو ماكش تشوف، لازم له un psy. اسمع محمد، شد هذا الباستي ولا باش تعيطوا له تاعك، خاطر هادو اللي يجيحوا الدراري صغار رجعهم كاع فراجل. ايه خلاص ويسو خلينا منها صاحبي، وانت يا بلبل اهضر يا صاحبي، صدقني ما نضربك. كانوا كاينين بزاف حيوانات الهيكات، انايا عجبتني زرافة حبيت نديها، عبزت على القفلة دات سوني، هذا ما كان. علاش التوشي عليه؟ يا خلاص بلبل، وين راهي الزرافة؟ الهيكات. يا خلاص هاي الزرافة، ما تبكيش بلبل، ها هاني ضربتها ها. إيه بصح شنو عندهم الحيوانات؟ كاين فيه زرافة، نمر وسبع. بصح علاش راهم محطوطين هكا؟ وعلاش جا الانذار؟ دوكا كيعطاونا انذار، معناتها هذاك الحيوان غلط، معناتها كاين واحد فيهم صحيح. لازم نخمم مليح قبل ما نخير. انا خير سبع حبيبي، تحيا سبع، الناس كاين دير الحساب كيما فراولة. محمد، واش عطانا العشير انديس؟ قالنا اللقب تاع Côte d'Ivoire في l'Afrique. Côte d'Ivoire والبرو، واش عيطوا لهم Côte d'Ivoire في l'Afrique؟ يعيطوا لهم منتخب الفياله. شفت كيفاش؟ كاين فيل تماك ياك؟ كاين عمي البيحي، بصح راك sûr هذاك هو الجواب؟ انا نقدرش نضمن لك انا، بصح بانت لي logique، سيها وخلاص. هكا وكاش ما يصرى طرطق الشوبرا ولا؟ ما عرفتكش روندي فراوله. روح انت فراوله تقدر لها. هيا عمو فراوله، على بالي باللي تقدر لها. عاود تفتح قجر، عاود تفتح قجر. شوفنا واش فيها فراوله. لقيت كادر فيه تصويره تاع مكه. إيه، بصح واش نديرو به عمي البيحي؟ لا ما على بالي، لازم نلقاو له بلاصتو وخلاص. شوفوا لنا وين كاين بلاصة تاع كادر نعلقوه. راهم كاين ربعه les cadres ملها وكاين بلاصة فارغة عمي البيحي. يا خلاص ما طيحتو تماك، شوفوا واش يصرى. ما صرا والو عمي البيحي، بالك ماشي هذه هي بلاصتو. حي، وكيف نديرو دوكا عمي بيحي؟ بصح راك غلط عمو فراوله. عجبتني هذه تاع عمو فراوله، كتر منها. ها يا روح فاش راني غلط. ياك مور إقامة الصلاة يجي إيتاء الزكاة، نتايا راك داير الحج. ايه والله غير بلبلة، والله غير نلقى غير الحل. كيف هادي؟ فاهم لي عمي البيحي. فراولة تبين كنت تدي زوج في الإسلامية والزوج هذيك تاع نظافة الورق. والله يا وش بك يا اخو، تلفت لي برك. فراولة أركان الإسلام ما تعرفهمش، غير عاود شاهد صاحبي. خلاص موح كوبيها يا. هادوما les cadres تاع أركان الإسلام. وجب يا ربي كي ما رتبناهمش مليح لي ما صرا والو، دوك لازم نعاودو نرتبوهم. سمع داك الكادر تاع شهادته. ايه صح فراولة. خلاص خلاص خليني نرتبهم. هذايا نطيبه من هنايا، وهذايا نعاودوه، هذايا نجيبوه منه. Normalement c'est réglé. شنو هذا l'équipe؟ شنو يشعل؟ شنو هاد الضوء؟ شنو هاد الضوء؟ شنو هذا يا اخو؟ ستروبوسكوب. هذا un cadre فيه زاوش ورافد حجره. وشنو هذا l'équipe؟ وقيلا لقيتها la jeunesse. واش لقينا كامل محمد؟ يا اخي لقينا مع الاول الفيل هذاك اللي داروا بلبل، ومن بعد موراها زدنا لقينا الكادر تاع مكة يا اخي هاكا، ومن بعد دوكا زدنا لقينا هذا الكادر تاع الزاوج. هذه الله اعلم، الله اعلم هذه يوالم تكون عامل فيل. بصح واش صرا في عامل الفيل عم البيحي؟ La jeunesse، تبعوني parce que التاريخ بزاف مهم لينا احنا كمسلمين. عبالكم عامل فيل هذاك الوقت حب ابرهة الحبشي زعما يهدم الكعبة، يصدم بالجيش تاعو والفيل ومنا soi-disant يهدم الكعبة، ومن بعد الطير ابابيل هذوك بداو يتيريو بالحجر، سما ربي حمى الكعبة بالقدرة تاعو. وفي عام الفيل اللي زاد الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك بلبل. وقتاش عام الفيل عم البيحي؟ شوف التاريخ الميلادي normalement 571، انت دير 0 571. اصبر تشوف، والله صحيحه عم البيحي. Yes. L'équipe يعطيكم الصحة، قدرتوا تجيبوها في وقت قياسي. La vérité يا صح بلبل هو اللي عاوننا. لا فعلا والله غير بلبل هو اللي جابها. سمعت تعطوني جائزة. شوف بلبل، لا هاي اللي قدام رجال، الا ربحنا هذيك زوج ملاير نضرب بحبيبي بزوج ليتشيز. صحيت عمو محمد. بصح واش بيك محمد، دراهم كاع اللي تربحهم ان شاء الله تمدلوش ليتشيز، قرنيت انت. لا فهمني عمي بيه، يعني حب نستبيت يا اخي. هاي ديري في la pression، قالت لي لازم لي الدار وكذا. انت واش قلت لها محمد؟ انا قلت لها نضربوا فيها براكه عند الواد، 10 سنين رانا ساكنين باذن الله، ما حباتش. هو صعيب الحال محمد، 10 سنين بزاف. واش حدير عمي البيحي؟ قالت لي نحب داري وحدي كذا، لا غالب. بصح ما عرفتكش يديروا لك ال chantage موح. انا بالي انت صدق. القلب لحمه عمي بيحي. ما واش حنقول لك يا خو، ربي معك، هذه هي حال الزواليه. L'équipe خلاص قصرنا ضحكنا، دوكا تفهموا شكون فيكم يطلع عند شيخ الفرماج. دي باينة يا خو، خدمة عمي البيحي. هو مهبول انت، صدقني ما نعاود نطلع هذه كامل مهبول. شكون يطلع عمي البيحي ويسو؟ علاش راكو تضحكوا؟ واش خصني انايا يا ويسو؟ شيخ الفرماش ماحش يدير لك Billie Eilish، هادو ناس تاع شعبي ما تنجملهاش. يا l'équipe يا l'équipe، لا لا ما تضحكوش على السيد، ما جاياش خاوتي. يا ويسو تبعني يا خو، ما تطلعش خاطش دروج هادوك حيعرقوك و la peau تاعك تروح. واعر انت فراوله. معليش، دوك تشوفوا العزيمة والاصرار واش يديروا. قيو دوك تشوفوا. ابا بابا بابا، يا درا شكون يبعثوا لي اليوم؟ ان شاء الله يكون هذاك الباهي، راني نسالها له هذاك الوليد. المرة اللي فاتت قال لكم هو اللي علمني ال domaine، بصح ما قال لكمش باللي انا اللي علمته les boules. بالكم بلي كان يعيط لهم les boss الكبار. شوف شنو، والله ما كاين منها الكذاب، والله غير نطلع لك هذا يا عمي بيحي. عمي بيحي، لا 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 لا، بصح ماشي قلت لنا ظهرك دوكاك طالع. قضية شرف هادي فراولة، قضية شرف. شوفوا شوفوا، راهو الحق عنده عمو ويسو. Bonjour، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل وليدو، انت هو صاحب البيحي؟ يا عجب عليك، هاي profiter كيما كاشني. Bien sûr، عمي البيحي c'est mon ami intime. الى هاك شوية عجب رجعني صاحبه، يلعب بدراهم اللي يجوا بالرخص. شوف ياسو، نعطيك واحدة سهله. المثل اللي يقول لك البنه راحت والبيضة ما بقات، الناس حالو وزنيق ما بقات تهضر. وشنو هذه يا عمي بيحي؟ على تزاير سهلة هاتي، ان شاء الله يجيبها برك. راك على الجاج tonton فرماش حردها. لا لا يا وليدو، هادي على الجزائر، ماهوش يقري فيك البيحي مليح. اصبر نرمو المفتاح. لا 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 لا، لا تعيش tonton، عاود لي. هو المعودة في طعام، اغلق الباب موراك وسلم على صاحبك البيحي. عمو ويسو، واش راك دير؟ دوك تطيح. يا ولد، واش راك دير يا ولد؟ خلاص كرهت الحياة هذه، j'en ai marre. لا لا يا خو، واش بك منك صح؟ ترمي روحك. رجل المفتاح، ماشي رجل المفتاح، تنمروا عليا. يا ويسون على الشيطان، كنا نقصروا بار. يا صوتي normal، ما يصارك والو. لا لا عمو، احبط نبتولك كاع الفاتح تاعنا. اضرب اسمك بلبل، لا احنا ما نعطيلوش تاعي. عمي البيحي ماشي هكا، دوك يرمي روحه صح. يا ولد نهال الشيطان. كاش اللي يشتيني في الدنيا؟ عمي البيحي يقولوا انت باللي صاحبه وتشتيه بالك يا بار. فعلا يا عمي البيحي، تدي الاجر شويه. تعيش تعيش عمو تعيش. لوجه الله ها. يعطيك الصحة عمي البيحي. يا ويسو، يا انت يا صاحبي والعزيز. صح، قولوا الله. لا لا، ديني الجامع يا ويسو. يا خويا، راه قال لك باللي انت صاحبه، احنا كاع اصحابك، اهبط بها. يا ويسو اهبط وراك تحت حمايتي يا خو. خلاص راني هابط. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. واي. مزية، انا درت لكم الوجع ها، باقي تستعودوها هذه. عمو ويسو، الحمد لله اللي ما صرالك والو، ما تزيدش تتقلق عمو ويسو، الدنيا هادية ما تحبس عند حتى واحد. يصير روحك شوية انت تاني ويسو، دوكا بلبل يمدلك عقليه. ما فهمتش واش صرالي d'un seul coup هكا خدمت لي، كنت في لحظة ضعف. L'équipe، ما جبتوش المفتاح على بالي، معليش، بالك جاكم سؤال صعيب. لا لا شحال، معليش، à part هذيك ورابحين كاع التحديات، جبتو كاع مفاتح، حاجة مليحه. دوكا نكملوا نلعبوا ولا وشنو؟ حبيت نقول لكم باللي ما قعدتش تربحوا الجائزه. حي سما قريب نفتح القهوة ونستبيات. فراوله راك في اوروبا ان شاء الله خويا. حيني لا رملة والاورو في الطبلة في برشلونه. لا صح العشاء، شحال بقى متحدي. عمي البيحي قعد لكم مفتاح واحد لازم تجيبوه وتربح. واي تسمى الخلفة الجاية نلقاو الكود خلاص. هيا خاوتنا، نقدروا لها ان شاء الله. اكو واجدين؟ تبعوا. L'équipe. L'équipe، باش تلقاو الكود لازم تحلوا الالغاز وتلقاو الاسطوانات الصحيحه. بصح راهي معمره بالاسطوانات العشير، كيفاش نديرو؟ اوه او كوبالك، هيا طيح كريم كيما قلت لي. ما كان والو، جابها الشيطان برك موع يا. L'équipe، على حسب واش راني نشوف كاين ربعه آلات اللي يجي فيهم الاسطوانات. يا ماشي فيني هذوما مكان يا عندي يا مات روزا، كنا نروح عند مدام روزا، مايكل جاكسون و إيه، والله غير يا مات هذا واسمو هذا فونوغراف، الله اعلم. Voilà، normalement هكا كامل بيحي. انا على حسب واش فهمت كاين ربع آلات، في الربع آلات هذوما كاين كل واحدة فيها لغز، فهذاك اللغز لازم نحلوه باش نلقاو الاسطوانة الصحيحه. إيه، صح، والله غير صح، هذا وين شفت لك اللي هي كانوا مسميين الاسطوانات يا اخو. هيا خلاص، انا نبدا. لا لا بلبل، لعبوا كاع كيف كيف، ما يهمش. دوك انا نقرا لكم اللغز وحنا كيما رانا كاع نتعاونوا باش نحلوه. خلاص سيروا، بصح اللغز على واش؟ على حسب les codes اللي في la chambre، جاب لي ربي على les Mickey. اصبر شوف نشوف. ميكي؟ انا ما نعرفش les Mickey خو، انا غير زدت نشوف les films direct. بركانا فارا ولا انت شفت فيلم واحد في حياتك، شت بويكا وتظل تعاود فيه. ويسو قرانا اللغز. اصبر دقيقه. مكتوب: امير هارب من كوكب دمر، جاء بصديقه الروبوت العملاق ليحارب فيغا وينقذ الارض. ايه، هذه الحكاية سامعها بصح نسيت وين. ما معنى فيغا هذا؟ ماهوش بعيد عليا. انا نحب سبونج بوب. لا لا بلبل، هذاك قاع الهامور، ماشي كوكب دمير. خلونا نخمر دقيقة. كوكب دمير وين؟ كوكب دمير هذاك يا خوتي؟ اوه فهو هنا، هو هنا، نسيتو. يا حسرة، اما finalement نعرفوا هاد الميكي، كنا نشوفوه بكري، يعني نقول لك à l'époque هادي. دير تشو جراندايزر، دير. إيه، صبر، تشو جراندايزر هكا. صبر تشو نحوس عليها لي مكتوبة غير هنايا. ايه والله غير كاين جريندايزر. هاك بلاصيها عمي بيحي. با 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 با، صبر تشو نبلاصيوها. علي علي بطل فليت، هيا طر يا جراندايزر، بعزم علي حمما ارسل، افتك بالأعداء. إيه، تفكرنا اليامات، تفكرنا اليامات. راهي افيشات هذيك الاله numéro 2. ايه خلاص، هذا وين فهمت. تسمى كل اسطوانة صحيحه نحطوها في بلاصتها، هذيك الاله تعطينا numéro. روح روح قرا فارا ولا. فتاة غنت لأمها المجهولة وبيعت وهربت مع عمها وقرد وكلاب تبحث عن عائلتها الحقيقية في الدروب. ايه، هذه نعرف، هذه كانت جوز في سبيس تون بكري ونشفى لها ايميلي هذه. ويسو حوسنا اسطوانة تاع ايميلي لا كاين. اصبر تشوف موح. ايميلي ايميلي، oui كاينه ايميلي. عمي البيحي، هاك بلاصيها. اسمع، مش بدات تبعتني يا شو غادي نعرفها؟ اصبر تشوف. ما جاتش. وش بيه عمي البيحي؟ مري واقيلا السيدي هذاك. دير له واحد هذيك تاع باك يجي. باش عم بالك الوجه بلايدي واقيلا normal. راك غلط، راك غلط. يا ودي الله يهديك، راني شافي عليه هذايا يا اخي. هذاك الميكي تاع هذيك الطفلة اللي تروح تجري ومعاها الكلاب وهي تغني ليماها. محمدك غلط، هذيك ريمي ماشي ايميلي. اي والله هذيك هي، صحيت. ويسو رجليها رجليها، شوفي لا ولا كاين فما ريمي. Oui، كاين ريمي، هاوليك عمي البيحي، هاك بلاصيها. Deuxième fois ودير باش فيا. يحشم على راك شويه. اصبر نبلاصيوه. مررت بخاطري فكرة، عبرت ظلت الذكرى، نسيت الحزن شوقا للغد الأفضل. دروب قد قطعتها، أفينا البعد أم فيها؟ وش من رقم خرج في هذيك الآلة؟ اهو جا zéro. نكملوا l'équipe، ما بقاش. خليني نقرا، خليني نقرا. راح بلبل، خله يقرا. سبع كرات تجمع تنين يحقق الأماني، وفتى دوديل قوي يحارب أعداء الكون. هذه التنين جاب لي ربي نعرفها. آه. 80 فرسان قرية برك هو في هذاك التنين تاع حازوقه. لا لا يا خاوتناكم من نيتكم، ياك باينة هذايا دراغون بول هو اللي فيها دوك السبعة بولات وفيها فرايزر ودودريه وجوهر وغوكو فيزيتا، باينة خاوتنا. لا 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 الوجه بينت لي. لا لا خو من الاخر عندك الحق يا خو، انت vrai جلده بيبا. دراغون بول كاين دراغون بول oui. عمي البيحي من فضلك معليش تبلاصيها؟ اي والله هكذا oui بلاصيوها. رأيت الحقيقة خلف البصر، رسمت الحروف بعمق الحجر، أنرت الطريق وجدت اليقين، رفعت الجباه والهمم. والله غير يا مات عمي بيحي، واش خرج numéro في الاله هذه؟ او زاد خرج zéro. خلاص يا كبس ما قالت وحده برك ونربحوا zéro روحكم. فاتيك تعيش في ارض الفراوي يا فراوله. شوف شوف ماكش تغز واحد اخر. كمل كمل معاه. فتاة تعيش في أرض الفراولة تطبخ وتخبز مع قطتها وتحل المشكلات بالصداقة والحلويات. شنو الحلويات؟ أنا ما نعرفهاش أنا هذه. حي وعلى هذه ما لقيتهاش، ما لقيتهاش كاملة هذه. سما هكا ما نربحوش الجائزة. ايه هكا كل ما نلقاوهاش راحوا دراهم الوقت ويجوز واقيلا ما فيهاش دراهم. اوا ما تمسخرش، زيدوا خمو زيدوا خمو، لحقنا لهنا باش نخسروا. راهي بقات دقيقة واحدة برك. مسخرش نحق لهنا باش نخسر هنايا. l'équipe عرفها واقع. هاي ينطق يا صاحبي. دير strawberry shortcake. وشنو؟ إيه ما سمعتكش، عيط. Strawberry shortcake. عيط يا فراولة عيط، واش نسمعو؟ Strawberry shortcake يا اخو. شوف شوف اذا كاين ويسو strawberry shortcake. Finalement كاينه. ايا ولو كانت تجي يا فراوله. اصبر دوك نشوفو. وشنو هذا فراوله؟ كنت تشوف هذه فراوله طايح لنا بوندي وكذا. ايه يعني بيه عيطوا لك فراوله، ياك قالوا لك كوكب الفتيات فقط وانت تشوفوا. يا خا هذه انا ما درتهاش. هذه اللي قال لك هي كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات، بس اني دعش منك strawberry ويسو best friend وما يديرهاش كوكب زمردة. خلاص l'équipe خلاص، المهم ربحنا déjà. واش خرج لكم؟ اي جا zéro strawberry. تسمى عندنا زوج zéro zéro zéro، تسمى 2000 هو الكود ويسو. بصح وشنو 2000؟ 2000 شوفوا normalement على حسب ال concept جاب لي ربي la date de création تاع سبيس تون، parce que علاش هذيك la chaîne هي اللي دارت كاع هاد les Mickey وهي اللي ساهمت باش تربي جيل كبير من الشباب، و déjà هي مسميه روحها قناة شباب المستقبل. سما بكري la jeunesse اللي قدنا كاع كانوا يشوفوا فيها وكاع كبروا وترباو بها. شوفوا زوج zéro zéro zéro. ولا غير جات l'équipe. Yes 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 yes، ربحنا ربحنا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. بداية الفيديو سيدنا العقليات المعدلة. وياي ربحنا ربحنا يا تشي وي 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 يا تشي وي وي وي. Oui الحمد لله، هيا نخرجوا. افتح لنا عمو. L'équipe حبيت نعلن لكم رسميا باللي راكو ربحتوا الجائزة. واي واي العشية الله يحفظك دير لنا هذيك تاع مسك الختام جي شابه دوكا. يا روح دير له مسك الختام. لقطة الختام، مسكوا الختام، مسكوا الختام، مسكوا الختام، مسكوا الختام. خلاص خلاص خلاص، رضخت اخيرا. الحمد لله enfin نفتح قهوة صغيرة. L'équipe خلاص ما تقلقوش، دوكا طلعوا ال chambre تاعكم روبوزيو الرقدوا مليح، نتلاقاو غدوه ان شاء الله ونفتحوا الخزنة ونعطوا لكم الجائزة تاعكم. يا خا انا خلعني بلبل هذيك الضربة، راه الشجرة ويكركر فيها. ونهار عمي البيحي قال لخالتي جميلة، قال نموت عليك يا البوبونه ديالي، عندك حيرني. اما انا ما سنيتوش يديرها ولا غير انا حيرني. ايه بصح موح يا خو، نهضروا الصح، normalement بلبل تقول له اسمح لي يا خو، هذاك الضربة ضربته بكف قدام الغاشي كاع، دوكا كل ماشي هو ما نربحوش دراهم. ولا غير صح. اسمع حقا ويسو، انت واش راك حاب دير بدراهم؟ فراولا راهو حايب يروح l'Europe، وانا راني حايب نستبيات وندير حانوت، وانت واش راك حاب؟ ان شاء الله انا عرسي راهو قريب. اسمع دوك دراهم مسحقهم في العرس، déjà راكم معروضين. ما تقعدش حتزوج ويسو. اه علاه؟ كيف ويسو راك خاطب وتكون لبستي تاع البنات وتوري لي كيفاش تسير، ما تجياش. بستي هذه اللي راكو تهضروا عليها ليلي هذيك نسيبتي، خدت المراة اللي حنتزوج بها، وانا قريت psychologie، تسمى كنت نعاون في نسيبتي، عفسه normal، نتوما برك تزيدوا عليها. ما تبصرش يا اخو، سما ظلمناك، انا عن بالي انت اللي تحب تكون لباستي يا اخو، سما هذيك نسيبتك ليلي. ايه ويسو والله غير ربي يقدرك ان شاء الله خويا، ان شاء الله تستبيت. اوف واش ناس، خلونا نرقدو، خلونا نرقدو، آه خلاص راح الحال. L'équipe عنده الحق عمي البيحي، هذا نروح نرقدو راح الحال. جينا وجبنا معانا les fumigènes وعلى الرجلة معاولين وحالفين بربي واليوم على فيستا دايرين. L'équipe على بالي باش لحقتوا لهنا ما راهيش حاجة سهلة، على بالي بلي جوزتوا بزاف عفايس كيف كيف، جوزتوا بزاف عقبات كيف كيف، وقفتوا مع بعضاكم، ضحكتوا على بعضاكم، بكيتوا كيف كيف، بكيتوا مع بعضاكم. سما دوكا رانا لحقنا اللحظة الاخيرة كاع، دوكا ماذا بيا اذا كش واحد راه حاب يمد كلمة لصاحبه ولا يقدر يتفضل. ايه تفضل انت عمي بيحي بدا. La vérité la jeunesse جوزنا بزاف وقت كيف كيف. انا صراحة من الاول ما كانش عاجبني الحال، ومن بعد بديت ندمج معاكم في المجموعة. ويسو صراحة ما كنتش نحبك بزاف، ومن بعد ظهرت باللي انسان ذكي، بصح شنو خاصك تزير روحك شوية وما تطلقش روحك بزاف. Mais à part ça يعطيكم الصحة l'équipe، وفرحت كي راني معاكم. L'équipe انا واش حنقول خاوتي، انا صراحة انا كيما عمي البيحي، انا مع الاول ما عجبنيش الحال parce que خليت دارنا وخليت خدمتي منا، بصح دوكا surtout كي ربحنا ومنا واحد يقدر يفتح قهوة يقدر يستبيد. يعطيكم الصحة l'équipe. بلبل وفاره ولا سمحوا لي كي ضربتكم هذاك النهار، الا غالب مع stress تاع ال jeu وكذا منا، mais بصح المهم جازت والحمد لله، ودوكا رانا في موقف تاع خير فيها خير ان شاء الله خاوتنا. يعطيكم الصحة l'équipe، واللي غلطت معاه انا ماذا بيا يسمح لي، هذا ما كان. L'équipe انا واش حبيت نقول لكم c'est que يعطيكم الصحة، jamais حسيت بلي عندي une famille هكا. Donc حندير بالنصيحة تاع عمي البيحي، حنسيي نزير روحي، على بالي باللي يشتيني بزاف على بيها نصحني وقال لي هذه الحاجة. Donc l'équipe يعطيكم الصحة، وحبيت annoncer لكم بلي راهو قريب عرسي، donc راكم معروضين كامل ان شاء الله. مرحبا بكم كامل l'équipe، ويعطيكم الصحة. صحيت ويسو صحيح. L'équipe انا نقول لكم يعطيكم الصحة خاوتي، على جالكم دوكا راني حنروح l'Europe وحنبني حياة جديدة. سمعتكم الصحة كعاونتوني في هذه الحاجة، ونتلاقاو في الخير ان شاء الله. هذه انايا حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة كي لعبتوا معايا. دوكا هذاك البرنامج ماشي غير وليت نعرفه، راني لعبت فيه وزيد ربحت، وزيد تانيك عمو محمد قال لي بلي نخلص لك زوج ليتيز كي نربحوا، سمح يخلص لي. قلت لك نخلص لك يا اخي كلمة تاع رجال. يعطيكم الصحة الهضرة تاعكم كلام شباب. دوكا ان شاء الله راح نفتحوا الخزنة، عطوني برك مفاتح اللي طميتوه، عطيهم له فراول، عطيهم له. دقيقة برك عمي البيح يزبطوا. هيا اسمع ما كاشهم. راك تقصر فراوله ياك؟ كيف ما كاشهم فراوله؟ حوس مليح. وانا نقصر خو؟ على باليش وين راهم، كانوا عندي. حوس مليح حوس مليح حوس مليح، والله ما لقيتهم يا خو، ما على باليش وين راهم. ايه راك حاب تشلخ بين العارف فراوله. شنو هاد الهضرة موح توسوس ليه يا خو؟ قلبو محمد قلبو قلبو، هذا شوفها طايره حاب يشلخ بين العارف. هاي تشوف فراوله دقيقة. اياه هتفويني من نيتك الوجه. ما عنده والو عمي البيحي، بصح اسمح لي يا توما تاني تخلو قوجان فاتح عند جانكي. سما دوكا هكا ولات الهضرة. اسمع ماشي وقت اللعبة، عطيني المفاتيح عطيني المفاتيح. يا ودي راني من نيتي ما مش عندي، راني نقول لك البارح كانوا بايتين عندي في جيبي وكان بايت قدامي الوجه. اصبر اصبر اصبر، محمد صاحب شو يهضر؟ ايه كنت راقد قدامه صح، بصح ما شفتش مفاتح. كيف هو يقول بلي كانوا في جيبه وانت اللي كنت راقد قدامه ودوكا ما مش عنده، تقول لي سرقتهم محمد؟ عمي البيحي راك تكذب فيا وتامن في هذا الجانكي. يا موح يا اخو قادر روحك صبحت تعاود فيها، انا كي كنت راقد انت كنت قدامي. ايه صح كنت راقد قدامك، بصح ماشي معناتي انا ديتهم، déjà انا كي رقدت خليت ويسو نايض. ويسو قوليش انت اللي سرقتنا؟ اسمعوا انا ما نسرقش ياك، déjà كي preuve بلي ماشي نتاع عمي البيحي كاع رانا suspects. انا رقدت الاولى كيفاش نديهم انايا؟ وبالك رقدنا حنا انت عاود تنط وديتهم، déjà ما عرفت تنوض في اللي تروح للطوالات. يحشم على روحكم، ما على كبرت تتهموني بالسرقة. بولبول بركة بركة ما نفسوش تاعك، déjà هذا كاع على جالك، دوك انا هكا راك رجعتني لل zéro، نولي نلقى روحي محاوج من الخدمة ما كاش دراهم، هذا كاع على جالك بولبول. واش الوجهك عندك 5 دقائق وتقولوا يعطيك الصحة ولا تمتم ضرب في رايك. صح موح عنده الحق، déjà انت تشطر غير البلبل parce que صغير وما يقدرش يرجع. واش معناتها الهضرة هذه؟ ما فهمتش، افهمها كيما حبيت. ريقلها دوك نوري لك كمالها. واش كاين واش كاين؟ نحي يدك فارا ولا دوك ندور عليك. ايوه واش كاين واش؟ تاكلونا تاكلونا. انتم عليكم كيما تحطوني واحد. اليوم نقتلك انت، اليوم نقتلك. راه يعجبني كشرهم كوف روحو وزيد زعما راه يتضارب وكلش. انا وقريب امنت به. دراهم هادوما يديروا كلش. اسمع مازال ما درتش abonner العشر، ايدير abonner. ايه.